عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ تعالوا نديروا هذا الخبز الرائع المشبع الجميل جدا جدا. يلا خليكم مع الفيديو. بسم الله. نبتدي في المقادير: كوباية لبن حليب دافي، كوباية مية دافية، معلقة خميرة فورية أو خميرة بيرة، معلقة سكر أو معلقة عسل فأنا حطيت سكر، معلقة بذر الشيا معلقة كبيرة، معلقة بذور الكتان، معلقة من حبة البركة سانوج، معلقة من الزبيب، بيضة كاملة. فاللبن مع البذور مع البيض مع الحاجات دي كلها قيمة غذائية عالية، طبعا للأطفال ولينا احنا الكبار، مشبعة جدا. انا بحبه جدا على الفطار، تاخدي شريحة واحدة بس وتشبعي. الخبز ده حلو قوي قوي، وهقول لكم على المكونات اللي فيه، وهقول لكم ال الردة. انا عايزه اقول لي هنا نص كوبايه رده، دي حلوه قوي قوي للقولون. انا عندي مشكله في القولون، فالرده دي حلوه جدا بالخصوص الناس اللي بتعاني من الامساك، ففيها الياف، فيها الياف عاليه جدا فحلوه. ده ممكن تعملوها في كوبايه زبادي وتشربوها، حلوه قوي. فهنا معايا كوبايه دقيق، وهنا دقيق القمح الكامل، انا عندي بعمله في العيش كتير. كوبايه، الكوبايه دي بتوزن تقريبا 150 جرام. فبالمضرب كده بقلب كويس جدا، بخلط المكونات دي كلها مع بعض بالمضرب. انا مش هستعمل ايدي. فهنا ملح على حسب الرغبة، فهنا حطيت نص معلقة صغيرة، وهنا هجيب معلقة من الخشب وهقعد اعجن فيه شوية كده بمعلقة الخشب، اعجن حاجة يعني حاجة حبة حلوين. وهنا هزود الدقيق، دقيق الزيرو، عشان طبعا يجينا من جوه هش وخفيف كده. فهزود الدقيق الزيرو، فالدقيق الزيرو مش هيكون كتير. فانا هنا حطيت اول حاجة نص كوباية، ونص الكوباية التانية هخليها بعد ما اخليه يريح 10 دقايق. هزود النص الكوباية التانية اللي انا هلم بيها العجينة. طبعا انا هنا هاجن بالمعلقة بس، مش هستعمل ايدي خالص. العجينة دي سهلة جدا، وزي ما معوداكم دايما بعمل لكم الحاجات السهلة والخفيفة، يعني بتتعمل بسرعة. بس هفضل اقلب كده، هعجن شوية حلوين برضو. العجينة دي لازم تعجنوها حلو. فانا عجنتها بالمعلقة الخشب، وهغطيها وخليها 10 دقايق ربع ساعة. فانا عندي الجو حر بيخمر بسرعة، لقيته الدنيا برد، استنوا شوية اهو لغاية ما بقت بالشكل ده. فانا دلوقتي هجيب دقيق، احط كده شوية دقيق في الارض، وهبتدي المها بدقيق لغاية ما تاخد كفايتها من الدقيق. ده النص الكوباية التانية اللي فضل معايا. لقيته عايز شوية دقيق زوده، فالدقيق ده على حسب بيشرب ولا ما بيشربش، بس الردة بتشرب خلوا بالكم. بس كده. فهبتدي ألم العجينة بالشكل ده، وازود شوية دقيق، كل شوية ازود شوية دقيق، والم العجينة بالشكل ده لغاية ما تتلم معايا اعرف اشكلها. طبعا الايد بتتحكموا في القوام العجينة بالايد. هزود واحدة واحدة بالشكل ده لغاية ما اكمل الكمية الدقيق اللي عندي. طبعا زي ما قلت لكم لو لقيته محتاج دقيق زوده، فانا زودت شوية على نص الكوباية اللي كانت عندي، زودت بتاع معلقة او معلقتين كمان. وخلاص العجينة اتلمت معايا، فضلت المها بالشكل ده اهي. تفضلوا تلموا فيها فهتتلم معاكم.
سهلة جدا ومن انجح العجاين. والزبيب ده حلو لما تجيكم كده وانتوا بتاكلوا في العيش، تجيكم حتة زبيبة بين اسنانكم، طعم روعة روعة روعة. جربوه وان شاء الله ان شاء الله هيعجبكم وهتدعولي. وبالمناسبة شكرا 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 على كل الناس اللي بتكتب لي الكلام الحلو، ربنا يخليكم ليا يا رب وما تحرمش منكم. وبالمناسبة اللي وصل معايا هنا للفيديو يعمل لي سبسكرايب، اشتراك في القناة ولايك للفيديو عشان تشجعوني. هنا خلاص غسلت ايدي عشان اعرف المها واعرف القوام. هنا خلاص مش هزود دقيق، هي لازم تتلزق شوية. هزود الدقيق اللي انا هفرد بيه، يعني كفاية عليها كده دقيق. لما تغسلوا ايديكم وتمسكوا العجين فهتتحكموا في القوام بتاع العجين. فهنا هزود شوية دقيق احطها في الارض اللي هفرد عليها، واجيب شوية دقيق من فوق وطبعا بالنشابة وهفردها. انتوا هتشوفوا وهوريكم السمك بتاعها هيبقى عامل ازاي. بالنشابة وافرد، سهلة جدا. طبعا عايزين التوست عادي تعملوا نفس الخطوات، بس مش هتعملوا البذور وهتعملوا العيش دقيق الابيض العادي، هيجيكم توست عادي جدا، هيجيكم توست حلو قوي. ان شاء الله في مره كده هعمل لكم توست كمان، من بلاش تجيبوه من بره. فهنا جبت المول اللي انا اللي هحط فيه العجين ودهنته بزيت وقست عليه العجين وحطيته على جنب لغاية ما اكمل العجين. ده السمك بتاعها اهو، وهبتدي الم فيها كده زي ما بنعمل في الفينو، فنلف ونضغط بايدينا بالشكل ده اهو. وما تلفوهاش قوي، خلوها شوية مهوية في ان يخمر معانا العجين جوه بس كده. ونقفلها كويس جدا من الجناب ومن الفتحات دي عشان لما نقلبها يجينا شكلها حلو. نقفلها كويس جدا من الجناب ومن من التحت اهو. شفتها تتفتح فبرضو جيت اقفل كويس. طبعا نظبطها على قد ما نقدر، حاجة سهلة ونظيفة وفي البيت وبتاكلوا حاجة قيمتها عالية جدا. فزي ما قلت لكم المول عندي مدهون بزيت، هغطي هفردها كده شوية، دوس عليها بايدي وهرش عليها شوية دقيق، حاجة بسيطة عشان مش هغطيها هنا بالبلاستيك، هغطيها بفوطة بس وخليها تخمر. انا خليتها 45 دقيقة، ساعة الا ربع. عندكم الجو بارد خلوها لغاية ساعة، ساعة ونص، مفيش مشكلة. فانا هغطيها بفوطة واخليها كده لغاية ما تخمر معايا. هنا بعد ما خمرت اهو، الفرن عندي على اعلى درجة 250 والع فوق وتحت، والشواية قريبة من تحت. هدخلها تستوي. بعد ربع ساعة هوطي الفرن، هخليه 180 وخليها تتحمر وتستوي من جوه كويس، فلان العيش ده تخين فلازم تستوي من جوه كويس. فبعد ما وطيت الفرن خليتها نص ساعة كمان. يعني العيش ده كله بياخد معانا 45 دقيقة في الفرن، وطبعا على حسب كل فرن. فهنا خلاص انا طلعتها وهخليها تبرد شوية عشان اقدر امسكها عشان كانت سخنة جدا. وهبتدي اقطع فيها بالشكل ده اهو. طبعا انتوا سمعتوا صوت القرمشة، طعمها جميل جدا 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 جدا. اتمنى ان الفيديو ده يعجبكم والعيش ده يعجبكم. شوفوا من جوه هش ازاي ومستوي وحلو قوي قوي. اشوفكم على خير في فيديو جاي. السلام عليكم.